مرحبا بكم في فيديو جديد. في الدجاج مسجل لايك سبسكرايب يلا نبدا الدزيان عبارة عن لو بريزون دو لانديكاتيف يعني الحاضر. يلا نشوفو غادي نقراو في لي 3 جروب وعندنا اكزرسيس في الاخر. يلا نبداو الدزيان. عندنا هنا لو بروميير جروب تيتسالى باغ او ار يعني او ار يعني لو بروميير جروب chanter, danser, manger, يعني تتسالو ديما par ER يعني manger ou chanter ou danser. المهم كاع لي فيرب ديال البروميير جروب écouter كلشي. وعندنا هنايا لا تيرمينيزون يعني فاش نصرفو نتعشونا هاد لا تيرمينيزون يعني ديك لا تيرمينيزون ديما تتكون هي او اس او او ان اس او زد او ان تي. مثلا manger, je mangeais, tu as mangé, elle est mangée مثلا الى اخره. المهم لا تيرمينيزون تتسالى او او اس او او ان اس او زد او زد او زد او ان تي يعني هادو هما لي تيرمينيزون ديال البروميير جروب. وباش يتعرفوا البروميير جروب باغ او ار. عندنا هنا لو دوزيام جروب اللي تيتسالى باغ اي ار وهو لا تيرمينيزون ديال اي اس اي تي اي دو اس او ان اس اي دو اس او زد. عندنا هنايا عاوتاني اي دو اس او ان اس يعني هادو هما لي تيرمينيزون اللي ضروري من اي دو اس اي دو اس. وعندنا باش تتسالى باغ اي ار يعني بحال فينير. شنو اخر عندنا فينير وعندنا تونير. عندنا بزاف ديال لي فيرب اللي يعني كثر بزاف يعني ما نقدرش نذكرهم لكم كلهم. المهم غادي نعطيكم شي امثله. مثلا فينير تونير انا بزاف ديال لي جروب. المهم عطيتكم جوج امثله ديال فينير و تونير يعني كاين بزاف وما غاديش ويلا ندوزو الجروب الثالث. الجروب الثالث ما نقدرش نلقى ليه لا تيرمينيزون حتى عنده بزاف ديال الحوايج يعني ما نقدرش نذكر لكم لي تيرمينيزون ديالو بزاف حيت كلهم كثار يعني ما نقدرش نقولهم لكم. كاين اللي تيتسالى باغ ار او وكاين اللي تيتسالى باغ دي ار او وكاين اللي تيتسالى باغ تي ار او يعني عندنا هادو بزاف يعني ما نقدرش نذكر خاصني نذكر كل مره حتى ما نقدرش نذكرهم لكم حيت بزاف يعني. نتمنى انا تفهموا الوضعيه يعني كاينين بزاف فهموها يعني ما كاينيش تيرمينيزون وحده ولا جوج ولا ثلاثه يعني كاينين بزاف ديال لي تيرمينيزون ديال الجروب لو 3 جروب. و انا مي عندنا في الاخر ديالو انا اللي كنعرف هو تيتسالى باغ ار او دي ار او تي ار او وكاين اللي تيتسالى باغ او ار. كاين شي وحدين تيتسالى باغ او ار وتيسحبكم واش هما في بروميير جروب مي هما في 3 جروب. دابا نوريهم لكم. كاين واحد دابا نوريه لكم ويلا ندوزو ليكزارسيس. ها هو ليكزارسيس. عندنا هنايا لو بروميير جروب اللي هو لو بروميير جروب غادي ندورو عليه نسطرو تحت منه بالزرق. لو دوزيام جروب بالاحمر ولو تروازيام جروب افيك لو موف. ونقدر نبدل هذا بوغ بلو سيال وهذا بوغ لو روز. اوكي هادو الوان المهم زوينين. كاع الوان زوينين مي هادو ما كاينش في لاباج. المهم هادو هما اللي بغينا نديرو. هذا باغ لو بروميير جروب هذا لو دوزيام جروب هذا لو تروازيام جروب يعني غادي نقولو لو بروميير جروب. لو بروميير جروب عندنا هنا قلبوا
تري بيان. هذا غادي نسطو تحت منه، المهم يسطر خفيف، ما مستنى تحت منه. هذا عندنا هذا لا طبعا، هذا لا، هذا لا. علاش هذا لا؟ حيت هو من لو troisième groupe. انا قلتها لكم، قلت لكم راه كاين شي فيرب تيتسالى باغ او ار، وانا عطيتكم مثال منه. هذا الي تيتسالى افيك او ار. هنا غادي تسترد لحد منه، غادي ندوزو لامي. امي يا avec le premier groupe. non non non. يعني عندنا جوج. غادي ندوزو الدوزيام جروب اللي هو فينير. ديجا عطيتكم كمثال، يعني غادي تكونوا عارفينو اصلا، غادي تكونوا فاهمين حتى تيتسالى اي ار. واخا خاصكم بونير يعني اي ار، اوبير avec اي ار. عندنا بوفوار. بوفوار ما كيتسالاش، هو ماشي من حتى هو من الدوزيام جروب. غادي ندوزو للتروازيام جروب، وطبعا هما اللي بقاو لي دو تما غادي نشطرو عليهم افيك لو روز. هذا هو الدرس ديالنا. شكرا للمتابعه بزاف، ما تنساوش ديروا لايك وسبسكرايب وشي تعليق زوين الا ما فهمتوش شي حاجه. وسلامه.